بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اليوم غادي نهضروا على لا دوزيام بارتي في لا ريغولاسيون دو طونسيون في الالتيرناتور. لا ديرنيير فوا كنا هضرنا على لو ريغولاتور اللي كيكون راكب في الالتيرناتور اللي فيه ان سيركوي الكترونيك ديغيير اللي كي اباز دون ديود زينير اللي قلنا ديك لا ديود زينير كتعبر لا طونسيون سورتي نتاع الالتيرناتور. الى فاتت لي 15 فولت كنقطعوا لاليمونطاسيون على لا بوين ديكسيتاسيون، دونك اون كري با ان شون مانيتيك، دونك ما كنبرودويوش واحد لينيرجي الكتريك. سينو غادي الى كنت قل من 15 فولت، c'est-à-dire ديك راديو زينير elle est bloquée, donc l'excitation, l'alimentation تاع l'excitation il passe toujours vers la bobine d'excitation, on crée un champ magnétique. Avec la rotation de l'alternateur ou le champ magnétique, on produit de l'énergie électrique اللي كنشارجيو بها la batterie نتاعنا. دونك عندي جوج عليك اكثر من 15 فولت او لا اقل من 15 فولت باش ما نقولوش شي حاجه اللي ما كتنقالش. هاد لي 15 فولت راني كنقولها من انا دروك généralement sont utilisés par les constructeurs كياخذ لي 15 فولت. كاين كونستركتور اخر اللي يقد ياخذ 14,5. Ça dépend le constructeur, ولكن toujours عندي deux cas. يا نديباسي واحد لو سوي ولا نكون تحت داك لو سوي. تحت داك لو سوي j'alimente l'excitation, فوق لو سوي je coupe l'alimentation à l'excitation وما كنبرودويش l'énergie électrique. دونك جوج حوايج. هاد الالتيرناتور ملي كيدور وكيكون يبرودوي l'énergie électrique، دونك هذيك l'énergie électrique باش كتبرودوي قلنا كناليمونطيو l'excitation اللي كدير لنا ان شون مانيتيك في لو روتور، وهذاك لو شون مانيتيك il va suivre le champ magnétique avec la rotation تاعو اللي غادي يكريها اوسي لو روتور باش يولد لنا طاقه كهربائيه. هذا الدوران سي ان كوبل ريزيستون بالنسبه للو موتور نتاعنا. لو موتور تيرميك خصو يدور الالتيرناتور كما كيدور لا كليم، كيدور شحال من اكسسوار. دونك كاع هذاك الشيء سو سون دي كوبل ريزيستون. حنايا الا بغينا الموتور نتاعنا يكون مريح خاصو نقصوا عليه لي كوبل ريزيستون على ان هذوك غير ضياعه. دونك باش نقصوهم عليه في هاد لو كان تاع لو ريغولاتور بورت بالي اللي كيكون راكب في الالتيرناتور عنده دو كا. فكرنا قلنا نزيدو نديرو واحد لو ريغولاتور اخر اللي هو كنسميوه ان ريغولاتور الكترونيك اللي كيكون فيه بليزيور كا. ودونك هكا غادي نقد نريح اكثر الموتور نتاعي، يعني نقد نكوبي ديك ليكسيتاسيون ماشي غير من ديباسي ل 14 ولا ل 15 فولت، نقد نكوبي من مثلا سا سيراريان شارجي فوق سا سيراريان شارجي. مثلا من يكون الباتري مشارجي توتالمون ما غاديش نشارجيه. مثلا عندي تليفون اللي 100% في لا شارج نتاعو ما غادي نقلع البريزم من الشارجور. دونك سي سا الا كان مثلا الباتري نتاعي مشارجي سا سيراريان الالتيرناتور نتاعي شارجي انسي دو سويت. مثلا الا كانت درجه الحراره كتخلي ان هذاك الباتري نتاعي يحافظ مزيان على الانرجي ستوكي فيه حتى هي ما نقدش ما نقص لا شارج انسي دو سويت. كنت في الطلعه مثلا وعارف بلي الموتور باغي لا بويسونس نقص، وعندي واحد لو نيفو د شارج نتاع الباتري نتاعي اللي يفوتني ديك الطلعه، دونك نريد لا شارج اي انسي دو سويت. دونك في لو سيستيم تاعنا كما قلنا سي لا ريغولاسيون الكترونيك كتعتمد على ان كابتور اللي كيكون لاصق في لابورن موان. جينيرالمون لابورن موان نتاع لا باتري اللي كنقول جينيرالمون لان يقد يكون ان اوتر كونستركتور اللي كيستعملها في البلوس. انا كاع اللي شايفهم في الموان. دونك قد يكون مثلا كونستركتور في لامريك ولا في لاشين ولا في الجابون لا استراتيجي نتاعو ماشي كيما الاخر. دونك مي كيبقى لو ميم برينسيپ لحقاش الكورون كيفوت فايت كي البلوس كي الموان. Après, هذيك l'information mesurée par le capteur كتمشي le calculateur والcalculateur كي يحكم واش يعني اترافير هذيك لا ميزور نتاع الكابتور واش غادي ناليمونتي ليكسيتاسيون، واش محتاج نشارجي الباتري او لا ما محتاج. دونك واش محتاج ناليمونتي ليكسيتاسيون او لا ما محتاج. دونك واش محتاج نكري لو شون مانيتيك ولا ما محتاج. دونك هذا هو الهدف الاخر. دونك كثرت بزاف نتاع كندير بزاف نتاع لي كا هاد السيستم هذا. دونك لو كابتور كما كنشوفوا الشكل نتاعو هو هذا، عباره حتى هو فيه بليزيور ميزور ان سيكوي انتيغري لداخل اللي كيدير بليزيور ميزور. غادي نشوفوا شكون هما هاد لي ميزور.
كيكون كوربوري مع الكوس وهنا الكوس موان. دونك capteur batterie, le capteur de batterie électronique EBS, électronique batterie sensor, situé dans la cavité des bornes de la batterie. Donc la définition qu'on a des bornes de la batterie, généralement enregistre de manière précise et dynamique les caractéristiques de fonctionnement, le courant, la tension et la température. Le courant, la tension, on a plusieurs choses. La tension, la tension provenant de l'alternateur, واش كتر من 14.5 ولا كتر من 15 فولت او لا قل من 14.5 ولا قل من 15 فولت. هذه وحده. ثاني حاجه نقدر نكالكولي بها لا بويسونس تاع لا باتري، لان لا بويسونس عندي طونسيون عندي كورون عندي بويسونس. انسي لا تمبيراتور نقدر نشوف بها هذيك ليطا د شارج نتاع لا باتري نتاعي، لان باتري بارده ولا باتري سخونه سي با لا ميم شوز، لان المحلول اللي راه داخل حامي ولا بارد سي با لا ميم شوز، لا كونسونطراسيون تاعو في حامي ولا بارد سي با لا ميم شوز. دونك لا تمبيراتور حتى هي مهمه في هاد لي 3 كاركتيرستيك ولا هاد لي 3 بارامتر. دونك حنا غادي نديرو واحد ليكزامبل كيما العاده باش نشوفو كومون سا سباس هادشي في لوطوموبيل تاعنا. الوغ هنايا درت واحد لو شيما باش نسيميليو هاد لو فونكسيونمون تاع الكابتور. دونك غادي نشرح هاد لو شيما واش فيه. هاد لو كابتور نتاعي نورمالمون لو كابتور اللي راكب في الكروس هو هاد لا بارتي هادي. دونك هذا راني دايرو هو لو كابتور دو كورون، وهذا راني دايرو هو لو كابتور دو طونسيون. بجوج بهم كيعطيو لانفورماسيون لو كالكولاتور نتاعي. لو كالكولاتور نتاعي درت فيه ان بروغرام اللي غادي نتريتي به لي دوني نتاع هاد لي دو كابتور، وهذا سي لو روتور نتاعي نعطي اليمونتي ليكسيتاسيون ولا لا، وهذه لا لومب تيموان يعني واش عندي ان بروبليم في لو سيستيم دو شارج نتاعي ولا لا. دونك هذا غادي نحاول نزيد نزومي باش نشوفو مزيان. دونك لا هكا اوب، دونك كلشي جو كخوا كلشي باين هنا في هذه الحاله هذه سي بون. دونك هذا لو كابتور دو طونسيون، هذا لو كابتور دو كورون. هذا شحال ما كان بعيد سيتادير لا باتري نتاعي راها بيان شارجي، شحال ما قربت لا باتري نتاعي موان شارجي. هذا عاوتاني عنده ان بورسونتاج كيمشي من 0% حتى 100%. دونك لا طونسيون قلنا هي لا طونسيون واش 15 فولت اكثر من 15 فولت لا اقل من 15 فولت. دونك اكثر من 50% بالنسبه لي انا درتها هي اكثر من 15 فولت، قل من 50% هي قل من 15 فولت. دونك انا غادي ندير الحاله الاولى غادي نديرها قل من 15 فولت، ولا باتري نتاعي الي بيان شارجي راه بعيد، هاد لا لومب هادي راه بعيده هنا. دونك جو لونس لا سيمولاسيون. دونك كنشوفوا باللي ما عنديش مشكل، دونك لا لومب تيمبو ما شعلاش و لو بتي موتور نتاعنا ما كيدورش، دونك لاليمونطاسيون تاع ليكسيتاسيون ما كايناش. الوغ غادي نديشارجي لا باتري نتاعي، غادي نحاول نقدم هذا ا سيرتان نيفو، هذا بدا يدور سيتادير وصلت لواحد لو نيفو دو ديشارج نتاع لا باتري اللي كيعطيني الحق انني نشارجي لا باتري. دونك باش نشارجي لا باتري جاليمونت توجور ليكسيتاسيون تاعي. غادي نبقى نطلع في لا طونسيون دو شارج حتى نوصل مثلا الفوق 50% ونشوف واش غادي يوقف او لا. Donc on est à 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, il tourne toujours. Donc là on est à 15 volts. Donc
نورمالمون 51 خصو يريد، وداكشي اللي كنشوفو ريد. لا لومب تيموان شعلت. دونك في هاد الحاله هادي علاش شعلت لا لومب تيموان؟ كيفاش انا جو ديباس واحد لا طونسيون دو شارج وديجا لا باتري نتاعي الي ديشارجي. دونك بالنسبه لو كالكولاتور نتاعنا هاد لو كا هذا ما كاينش لينا. نورمالمون الا فوت لا طونسيون دو شارج خص لا باتري نتاعي تكون بعدا وصلت لواحد لو نيفو دو شارج اللي مثلا اترافير لوي ما غاديش يكون عندي ان بروبليم. دونك واش درنا ولاو عندي بزاف تاع لي كا، ولا عندي لي طات شارج، ولا عندي لا طونسيون، ولاو عندي بزاف تاع الاشياء. ما دخلتش لا طومبيراتور لان ما بغيتش نكثر بزاف، مي نقد ندخل لا طومبيراتور ونقد ندخل بزاف نتاع العوامل ونكريي ان طابلو اللي فيه جميع الاحتمالات، جميع لي tous les cas de fonctionnement de mon système. دونك قلت انايا نحاول نعطي غير هذا ليكزامبل هذا. عجبنا الحال وبغينا نفهموه اكثر، مرحبا كما العاده. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لا ريغولاسيون دو طونسيون. بروشين كور ان شاء الله هو لو سيركوي ديماراج، دونك لو ديمارور. على بروشين ان شاء الله.